التقوى أوثق العرى وأغنى غناء لمن. لم تعد خطبة الجمعة عند بعض زوار المسجد الحرام صوتا يصعب فهم معانيها، بل بات الأمر أكثر يسرا وسهولة بعد دخول التقنية الحديثة للترجمة الفورية الموجهة إلى 4 لغات هي الإنجليزية والفرنسية والملاوية والأردية. خدمات إدارة الترجمة تتمثل بترجمة الخطب وأيضا ترجمة الدروس العلمية المقدمة من مشايخ المسجد الحرام، وأيضا لها أهداف. هذه الإدارة هي الاستفادة من كافة الخدمات المقدمة في المسجد الحرام حيث يستفيد منها الحاج بهذه الخدمة، وترجمة أيضا الإرشادات المقدمة من الجهات المختصة بلغاتهم. بدأت رئاسة الحرمين الشريفين في تطبيق التجربة على بعض المصلين. كانت توسعة الملك فهد هي نطاق دائرة إطلاق التجربة وتوزيع سماعات البث التي تعتمد على بث صوتي على ترددات إذاعة FM بشبكة داخلية ترتبط بالسماعات الموزعة على المصلين. في الواقع الترجمة الفورية تساهم بشكل كبير في خدمة شريحة كبيرة من زوار المسجد الحرام. يتولى فريق العمل المكلف بالمهمة في الالتقاء بالزوار وشرح تفاصيل الترجمة الفورية ومساعدتهم في تركيبها وتعريفهم باتجاهات اللغات وتردداتها، فيما يعمل آخرون من داخل غرف مغلقة على ترجمة الخطب الفورية تزامنا مع بدء الخطبة، فيما تعتزم الرئاسة في المرحلة المقبلة في تعميم الفكرة في بعض المناطق الأخرى من المسجد الحرام. من داخل الحرم المكي، خميس الزراني، العربية.